كده ندخل في اخبارنا على طول. يسري رزق بطل مصر والنادي الاولمبي بيحرز الميداليه الذهبيه لبطوله ليتوانيا الدوليه للملاكمه بالفوز على بطل الدنمارك في وزن فوق 91 كيلو جرام. شرف كبير جدا، مش بس مصر، الاسكندريه كلها. النادي الاولمبي العريق الكبير صاحب التاريخ لسه بيطلع ابطال، لسه عنده اسماء كبيره بتحرز الميداليات الذهبيه في البطولات العالميه، وخاصه في اللعبه دي بالذات، ان اللعبه دي ليها تاريخ كبير جدا مع اسكندريه على فكره. خلينا بقى نروح لافتتاح فريق الزمالك مشواره في دوري ابطال افريقيا لكره السله والمقامه في رواندا بالفوز على حساب فيارو الموزمبيقي بنتيجه 71-55، وده كان النهارده يوم الاثنين في الجوله الاولى من المجموعه الثالثه. مبروك نادي الزمالك، هو بيمثل مصر في هذه البطوله، وبالتاكيد كلنا بندعم اي فريق مصري بيشارك في البطولات الافريقيه على مستوى كل الالعاب. فخر العرب محمد صلاح، اللقب اللي محدش يقدر ينتزعه منه، اللقب اللي صنعه بجهده وبعرقه وبتاريخه وبحاجات كتير قوي قوي عملها محمد صلاح على مستوى الرياضه العالميه. محمد صلاح واحد من ولادنا، واحد من الناس اللي بجد غير مفاهيم كتير جدا عند الاجيال كلها اللي موجوده النهارده على مستوى فكره لاعب كره القدم المصري اللي ممكن يبقى عالمي. محمد صلاح بيرتدي شاره القياده لاول مره للاعب عربي في نادي ليفربول الانجليزي، وبكده بيصبح اول لاعب من ليفربول كمان بيسجل في مرمى مانشستر يونايتد على ملعب الاولد ترافورد في مباراتين بنفس الموسم من 100 سنه. من 100 سنه مفيش لعيب من ليفربول سجل مرتين في الاولد ترافورد في مانشستر يونايتد، ومع ذلك محمد صلاح نجح في القصة دي، وبكده كمان بقى بيتصدر قائمة الهدافين مع هاري كين برصيد 22 هدف، وبيخوض المباراة رقم 201 في تاريخه مع ليفربول. سجل 125 هدف، 46 اسيست، بيسجل الهدف رقم 31 في الموسم في جميع المسابقات. الملك بلا منازع مو صلاح بيصبح ثاني اكثر اللاعبين الافارقه تسجيلا للاهداف في تاريخ الدوري الانجليزي، بيفصلوا بس 7 اهداف للانفصال او الانفراد بالصداره عن دروجبا اللي جايب 104 هدف. محمد صلاح جايب 97 هدف، وايدي بايور جايب 97 هدف. محمد صلاح بيعمل تاريخ جديد للكره العالميه، مش بس للكره العربيه ولا للكره المصريه. اي انتقادات بقى احنا قاعدين كده على القهوه ممكن نوجهها له، والناس تتكلم يا صلاح ما جبتش الجون كده، انتوا عارفين الكلام ده طبعا. كل ده يقف قدام الارقام دي. الارقام دي بتقول ان احنا عندنا النهارده حاجه نفتخر بيها، لاعب نفتخر بيه على المستوى العالمي. هتكلم مع ضيفي في الموضوع وهبتدي معاه، لكن خليني اعرفكم على ضيفي اللي معانا النهارده، الكابتن هشام حميدو، حكم طبعا الدرجه الاولى السابق والمحلل الرياضي المتميز واللي دائما بستمتع بتحليلاته. نورنا. كل سنه طيب يا كابتن حسن، والساده المشاهدين طيبين، وعيد سعيد كده ان شاء الله عدى على الامه الاسلاميه وعلى اسكندريه واهل مصر كلها، وربنا يحفظ مصر ان شاء الله. وحشتنا، كنت فين؟ كنت باكل كحك بقى في العيد. نور الدنيا النهارده معانا. خلينا ندخل على طول من محمد صلاح، نبتدي كده من محمد صلاح والاخبار السعيده اللي انا بقولها دي. محمد صلاح بيعمل تاريخ جديد للكره العالميه، مش بس الكره المصريه والعربيه. محمد صلاح ده حاله كابتن حسن في تاريخ مصر كلها، يعني حاله محترمه، قدوه لكل شاب كل لاعب ان هو يوصل لمحمد صلاح. دي حاجه كبيره قوي يا كابتن. يعني محمد صلاح راجل بيطور من ادائه، راجل بيعرف ربنا، راجل بيحافظ على مستواه، بيجتهد، فده ربنا بيديله برضه اكيد. يعني اكيد بيوصل للمرحله اللي هو فيها دي مش من فراغ، من تعب. ناس كتير بتاخد عليه ساعات ان هو يقول لك يعني لا ممكن يكون عندنا لاعبين كتير زي محمد صلاح وارد طبعا وما فيش مشكله، يعني هو عمل ايه يعني. بس كابتن حسن الكوره كلها يعني دي موهبه بتاعت ربنا. فربنا بيخلق كل المواهب دي مثلا في كذا، يعني لاعب تلاقيه ممكن تلاقيه مميز فعلا. يعني محمد صلاح لو مثلا ما كانش حد اشتغل عليه او ان هو ما كانش حد شافه كان هيوصل للعالميه بالتاكيد. لا، في ناس كتير قوي بتلعب كوره، في ناس كتير قوي يعني تقول لك انا كنت بلعب وبعمل وكنت ممكن العب في الاهلي او كنت بلعب، ممكن كان يلعب كده في مصر، ممكن كان يلعب كان ممكن والله. بس لو كان جات له الفرصه فعلا، في مواهب مدفونه. مصر كبيره ومصر ولاده يعني الحمد لله في جميع المجالات. يعني ممكن يكون عندنا محمد صلاح كتير قوي والله، ممكن، مش صعب. مش صعب في مصر، لا مش صعب. هي محمد صلاح بالنسبه لنا احنا
يعني وبالنسبه للعالم كله بالنسبه للعالم كله بالظبط. فخر. بس اكيد برضو اللي بيخلقه ده ربنا اللي خلقه. ممكن ربنا يخلق غيره وغيره وغيره، احنا عايشين وبنشوف كتير يا كابتن. ان شاء الله. خلينا كده نرجع بقى محليا كده، بمناسبه بقى طبعا احنا بنتكلم على الجزء العالمي، محمد صلاح ترجع للدوري المصري فتشوف بقى تناقضات شويه، ولكن الدوري السنه دي ممتع، والدوري السنه دي سخن، والدوري السنه دي مولع نار. قعدنا زي مش عايز اقول لكم في الفاصل يعني انا والكابتن هشام في سجالات، لان طبعا انتوا عارفين الاتحاد في قلب كل الاسكندرانيه عامل ازاي، فكنا بنتكلم وهنتكلم في كل التفاصيل دي. لكن خلينا كده نروح الاول لمباراه سموحه. طبعا نادي سكندري واحنا بندعم الانديه السكندريه. شفت المباراه ازاي ما بينه وما بين سيراميكا؟ مباراه يعني اعتقد كانت مباراه قويه. والله يا كابتن فرقه سيراميكا فرقه كويسه جدا. فرقه سموحه برضو مش نبخس حقها، فرقه كويسه جدا جدا. كابتن احمد سامي المدير الفني عامل شغل كويس جدا. مدرب ذكي، هو مدرب ذكي، مدرب فاهم كابتن حسن هو بيعمل ايه مع الفرقه، بيقدر يستغل امكانيات لعيبته. طبعا مباراه سيراميكا وسموحه انتهت بالتعادل طبعا بهدف لكل فريق. سموحه تقدم في الدقيقه 13 باقدام رجب نبيل طبعا، رد عليه في نفس الشوط الاول، نهايه الشوط الاول في الدقيقه 40 احمد ياسر ريان. وطبعا احمد ياسر ريان ده تحط تحتيه 100 خط. النادي الاهلي طبعا اكيد عينه على احمد ياسر ريان، اللي طبعا احنا متالق بالظبط، متالق يا كابتن هو وكذا لعيب تاني. يعني الاهلي برضو حته الاعاره دي للناشئين هو اللي بيستفيد منها، الاهلي اللي بيستفيد مش الانديه الثانيه. لا الانديه الثانيه بتستفيد من اللعيبه دي، بس اللعيبه دي بتاخد فرصه كبيره ان هي تظهر كفاءتها وان هي تستحق تيشيرت النادي الاهلي. بس هو عنده الاوبشن ان هو ما باعش اللعيب بتاعه وحافظ عليه، وفي نفس الوقت على مستواه، وبعدين ممكن ياخده في اي وقت من النادي التاني. ودي اداره برضه بتشكر كابتن محمود الخطيب طبعا رئيس النادي، فكر كروي وفكر رياضي يعني. وبنهنيهم على الشركه الجديده اللي شركه النادي الاهلي اللي هي رئيس مجلس ادارتها هيبقى تقريبا على الاخبار اللي وصلتني ياسين منصور طبعا شخصيه محترمه. العضويه حسام غالي طبعا، فحاجه جميله. عندهم اداره نفسنا كابتن كده نلاقي الشغل ده يعني هنا في اسكندريه وبالاخص نادي الاتحاد ان شاء الله. ان شاء الله هيحصل قريب باذن الله، هنشوف الشكل ده قريب. خلينا نرجع تاني للمباراه دي، كانت مباراه سجاليه زي ما احنا شفنا مع بعض، لكن يعني فكره النهارده ان سموحه عنده امكانيات كبيره جدا ماليه. المهندس فرج عامل بيوفر حاجات كتير جدا، او النادي بيوفر حاجات كتير جدا، عندهم اسماء كبيره جدا، لكن مش ده المطلوب بالامكانيات دي. يعني ممكن تلاقي مثلا نادي الاتحاد ما عندوش نفس الامكانيات الماليه، خلينا نكون واضح، ولكن لا يعني سموحه المفروض في حته ثانيه خالص. كلامك مظبوط. نادي سموحه النهارده مثلا هنلاقيه في المركز السادس، يمكن هو طلع فوق نادي الاتحاد. الاتحاد في المركز السابع. نادي سموحه مش ده المركز اللي كان بادئ بيه الدوري. احنا لو نفتكر بدايه الدوري السنه دي كنا بنلاقي برضه الاهلي الزمالك بيراميدز سموحه الاتحاد ما بينهم ما بين سموحه وبيراميدز. كنا ماشيين كويس في بدايه الدوري والدور الاول بالاخص. انما تلاقي سموحه بالعناصر اللي موجوده فيها، انا اعتقد برضه يعني غياب حسام حسن وانتقاله لان هو اللعب في الدوري الليبي اثر برضه في الفريق في الفتره الحاليه. انما ده ما يمنعش طبعا ان باقي اللعيبه على كفاءه عاليه طبعا، والكابتن احمد سامي مدرب كفء وكده. انما مش ده، ما اعتقدش ان الباشمهندس فرج عامر ده المركز اللي بيطمح ان هو الكابتن احمد سامي يكون موجود فيه. اعتقد المربع الذهبي ده طموح نادي سموحه وطموح الاداره، ولا هم يمكن عشان برضه ما فيش الضغط الجماهيري. انت عارف برضه الحته دي مهمه جدا، فهو راجل بيدور على الاستثمار اكتر. يعني النهارده انا بدور على الباشمهندس فرج شاطر يعني. هو مستثمر وشاطر في الحته دي بالذات اللي حضرتك بتقول عليها، وبيعرف وعلاقاته بالانديه وخاصه النادي الاهلي علاقات كويسه جدا. فده راجل موجود في مكان يعني برضه بيعرف يستفيد من النادي ويعرف يفيد النادي بتاعه. انما القصه كلها في نادي سموحه فعلا ده مش المكان الطبيعي بتاعه. كنادي سكندري طبعا بنعمل ان احنا نشوف الانديه السكندريه كلها في مراكز متقدمه ان شاء الله. طب ايه رايك في فرقه سيراميكا؟ يعني فرقه اتصرف عليها برضو اموال طائله. انت جبت الخلاصه. هي دي بقى مصروف عليها هي حاجه فلوس بتتصرف. انا بزعل على فكره يعني انت بتستمتع بيهم يعني. فيها لعيبه طبعا على كفاءه عاليه جدا. كل لعيب فيهم يعني انا بقول لحضرتك يعني هنلاقي احمد ياسر ريان السنه الجايه هتلاقيه موجود فين؟ في النادي الاهلي. هيرجع شريف دابو لعيب متميز جدا. شريف دابو ده اسكندراني طبعا. كابتن دابو طبعا ده لعيب ما شاء الله عليه. شريف طبعا وكان قبلها كان بيلعب في الاسيوط ويلعب في كذا نادي وبيراميدز. لا شريف لعيب هايل وما شاء الله عليه يعني، لعيب محترم. ومع ذلك بالرغم من الاموال دي كلها ما شفناش برضو المركز اللي هو يعني بيراميدز لما حصلت معاه النقله دي، وهو ده بقى المقارنه دايما بقى. بيراميدز هو المقارنه في الاداء صحيح في الاموال.
لا في نقله، الراجل خلاص ثابت في المربع الذهبي، لكن لسه سيراميكا ما وصلش للمعدل اللي هو عايزه. والله لسه فاضل يا كابتن مباريات في الدوري ممكن تحدد حاجات كتير قوي. يعني ما تعتقدش ان الدوري يعني ينتهي بنفس الترتيب ده، ما اعتقدش يعني. اكيد في انديه، يعني احنا بنشوف انديه كانت الدور الاول بادئه خايفين تصارع من اجل الهبوط او تهبط فعلا، زي النادي الاسماعيلي وكده. طبعا كلنا بنحترم النادي الاسماعيلي وفرقه كبيره وليها تاريخ مصر في النادي الاسماعيلي بالظبط. كنا زعلانين عليها في الدور الاول، دلوقتي كلها الحمد لله الفرق كلها بقت قريبه من الاتحاد، من سموحه، من كذا من كذا. فدي يا كابتن يعني اعتقد لسه مش نحكم عليها دلوقتي. حلو قوي. نروح بقى للحته بقى اللي عامله لنا مشاكل اليومين دول في اسكندريه، ونادي الاتحاد، نادي الجماهيري، النادي صاحب الالقاب، النادي التاريخ كله في نادي الاتحاد على فكره، واي اسكندراني شارب من ميه البحر كده زي ما احنا بنقول. لا نادي الاتحاد بالنسبه له حته كده مهمه قوي في قلبه، ووجود نادي الاتحاد دايما في البطولات بيدينا كده احساس بالنشوه والنصر. كنا ماشيين كويس في البدايات مع كابتن حسام طبعا، وتولي كابتن حسام المهمه، ولكن اخر كام مباراه كده بقى في كلام كتير وعلى السوشيال ميديا. ايه رايك في مباراه الاتحاد وطلائع الجيش، وخاصه ان احنا عندنا لغز كبير، عندي فريق بيهاجم طول الوقت وعنده امكانيات هجوميه خطيره جدا، وعنده تكتيك في الضغط على المنافس درجه كل الفرق بتدافع قصادك، وهي بتتعادل يا بتخسر. ده حلو ولا ايه رايك؟ انت بقى قول لي. اصل انت سياسي يا كابتن حسن، يعني انت عايز توصل لي بقى الاول يعني. انت اللي هتقول النهارده انا بسمع. لا بص يا كابتن حسن، يعني احنا الاول نشوف الجمهور هو انتماء الجمهور هو الترمومتر يا كابتن. صح. هل الجمهور راضي عن اداء نادي الاتحاد في الفتره اللي احنا فيها دي؟ هل الجمهور راضي عن ان نادي الاتحاد موجود مثلا في المركز السابع؟ يعني احنا كلنا مش بنقوله كابتن حسام حسن يتشال ولا الكلام اللي هو الفاضي ده اللي لا احنا ما بنتكلم. احنا كابتن حسام انا كلنا بنحبه، كلنا واثقين فيه، انا بقول كلنا احنا اسكندرانيين طبعا، بتكلم على جمهور اسكندريه. حسام حسن ليه تاريخ كبير جدا على مستوى مصر كلها. كابتن حسام حسن يعني حاجه محترمه طبعا في الكره المصريه كلها. كابتن حسام حسن، بس القصه كلها ان احنا كجمهور اسكندريه، انا بتكلم بلغتنا احنا بقى. الجمهور بتاع الاتحاد. الاتحاد طبعا احنا عايزينه في مركز احسن من كده. اكيد الجمهور في حاله احتقان، مش راضي عن النتائج. نادي الاتحاد بقاله فتره كبيره كابتن حسن يعني ما كسبش ماتش. احنا لو هتعدها بالايام حوالي 44 يوم بالظبط ما حققناش الفوز من يعني مش عايز اعتقد يعني ان 44 يوم بالظبط ما فيش اي فوز حصل لنادي الاتحاد. احنا نادي الاتحاد مركز، احنا نزلنا اخر ماتش بسبب التعادل بتاع طلائع الجيش يا كابتن. صح. مركزين من المركز الخامس بقيت في المركز السابع. معاك مين؟ سيراميكا كليوباترا 31 نقطة حضرتك دلوقتي، وسيراميكا كليوباترا 31 نقطة. يعني معاك برضه منافسة في المراكز اللي انت فيها. هو الدوري سخن. طب هل انت معتقد ان لو الاتحاد مشى بنفس المعدل اللي هو فيه ده دلوقتي، هل هيوصل للمركز الرابع ولا الثالث؟ لا مستحيل. هيوصل للثامن للعاشر زي ما احنا كل سنة بنقولوا ايه؟ مش هننزل الاتحاد هيخلص 10. هيخلص 10. طب هل ينفع احنا جايبين الكابتن حسام حسن عشان نبقى موجودين في المركز الثامن للعاشر؟ ما احنا برضه عايزين وقفه ايه مع نفسنا كده، مش بنقولوا احنا عايزين حساب للكابتن حسام ولا احنا عايزين نتائج في اداء. ايه اللي علق، خليني طبعا اجيبها لك من حته ثانيه، ايه اللي علق سقف الطموحات؟ طالما بنتكلم عن الجماهير، ايه اللي علق سقف الطموحات عند الجماهير كده؟ يعني ايه اللي خلى الجمهور السنه دي بيحلم بالمركز الرابع؟ طب ما احنا السنه اللي فاتت والسنه اللي قبلها ما كناش يعني بنتكلم في الكلام ده. الاداره عملت ايه؟ ايوه ما انا برضو عشان نتكلم صح. انا بكلمك الخلاصه. الاداره وفرت لك كل اللي حضرتك طالبه ككابتن اي مدير فني، بلاش كابتن حسام، اي حد هيجي يمسك. اي حد هيجي يمسك الاداره ده طبعا كابتن الحاج محمد مسيحي والاداره اللي معاه طبعا مجلس اداره محترم طبعا بيوفروا كل حاجه. فما اقدرش اجي جنب الاداره وانا بقول للحاج محمد انت بتعمل كل حاجه. يعني انت بتعمل كل حاجه لنادي الاتحاد ولصالح نادي الاتحاد. عايزين مين احسن ايه؟ احنا عايزين الاتحاد بس يكسب. عايزين الاتحاد يفوق. لازم يبقى في اكيد في خطا يا كابتن حسن. انت عشان تبقى بقالك مثلا 4-5 مباريات مفيش مكسب، يعني ماتش انبي كنت تكسب اللي هو اللي حصل في تعادل في بترو سبورت. طلائع الجيش النهارده في ملعبك، مع احترامي فرقه طلائع الجيش فرقه قويه جدا، وعبد الحميد بسيوني مع احتفاظي برضو بالالقاب كابتن عبد الحميد بسيوني مدير فني ناجح وجاي لك كسبان 4 ماتشات بامانه يعني راجل عرف يلاعبنا ازاي، يلاعب نادي الاتحاد ويستغل. لان احنا بص يا كابتن حسن استغل دي بقى. ايوه انا مستني دي بقى. استغل يا كابتن ان احنا بقينا محفوظين للفرق. احنا كفرقه نادي الاتحاد بقينا محفوظين. انا ما اعتقدش ان احنا بنغير في ادائنا او في طريقه لعبنا. نادي الاتحاد مصر على العاب يعني
في كذا لعيبه كابتن برضو في الملعب احنا يعني اتكلمنا عليهم والمحللين اتكلموا كل عليهم، مصر كل كلها اتكلمت الفنيين عليهم. والمدربين والمحللين كلهم اشادوا مثلا بعمار حمدي ان انت تستفيد بيه في الجزء الهجومي يعني. وهو جه عشان كده بالظبط، ولعيب كويس. وعمار حمدي مش معاك السنه الجايه على فكره يا كابتن حسن، ولا هو ولا رزاق سيسي ولا كام لعيب كمان انت ما تقولش عارف. بس رزاق السيسي عشان جمهور الاتحاد بيزعل. ما هو انا زعلان اكتر منهم، لان هو السيسي ذات نفسه مش عايز يمشي. السيسي ذات السيسي مش نفسه عايز يمشي. بيحب الاتحاد وبيحب جمهور الاتحاد جدا. لا وعلاقته باستاذ محمد بصراحه علاقه يعني على فكره كبيره قوي يعني. استاذ محمد ما بيتاخرش عليه في حاجه وبيتعامل معاه لانه جزء من نادي الاتحاد. مش هو بس، مع كل الناس. الحاج محمد مسلحي خير حتى مع اللي بعيد عن الرياضه. صح. احنا عارفين مين الحاج محمد مسلحي. القصه كلها يا كابتن ان احنا يعني كابتن حسام احنا بنثق فيك. كابتن حسام احنا جمهور نادي الاتحاد، مش بتكلم بقى بصفتي محلل ولا لا انت انا عارف انت بتتكلم انا بكلمك من قلبي. احنا عايزين نادي الاتحاد يبقى فيه بس ايه يعني مراجعه للنتائج اللي فاتت دي. ايه الخطا اللي احنا يعني ما ممكن يكون خطا مني انا كمدير فني، ممكن انا يعني اراجع نفسي اقول يمكن عصبيتي هي اللي مخليه اللعيبه مثلا متسرعه كابتن حسن مثلا في ايه، في ان هم بيجوا عند الثلث الاخير الاتحاد بيحضر كتير، حاسين ان هم تحت ضغط، حاسين ان هم بيجي يوصل لو غلط هتبقى في مشكله وعايزين يكسبوا يعني نازلين شايلين برضو لود فوق يعني عارفين ان الجمهور كله مستني مكسب نادي الاتحاد. فدي برضو ممكن الواحد يراجع نفسه. لازم يا كابتن يبقى في برضو مدير الكوره ليه دور يلم جوه الفرقه، يعني مش فنيات بس تدريبي بس وبتاع، لازم اكيد في كل الدنيا فيها مشاكل. اصل في حد كده دخلنا في حوار في السجال، دخلت في السجال مع حد يعني انت عارف برضو في انقسام النهارده. خلينا نكون واضحين ما بين جماهير نادي الاتحاد حول حسام حسن. حسام حسن ليه كل التقدير على المستوى الشخصي، ليه كل التقدير على مستوى تاريخه واسمه. حسام حسن واحد من الناس اللي انا شخصيا اتربيت عليه وعلى الكوره بتاعته، وكان بالنسبه لي مثلا انه يعدي جنبي ده حلم كبير وهو نجم كبير. ولكن في انقسام موجود بين الجماهير النهارده وحاله استقطاب بسبب الاداء والنتائج اللي احنا بنتكلم عليها النهارده. وممكن حسام حسن نفسه ملوش يد فيها في حته ان هو يعني مش قاصد او ان هو الموضوع كده، ولكن لا في حاله استقطاب ده في مصلحه الفريق. انا اعمل ايه دلوقتي كجمهور؟ انا اقعد اشجع بس وما اتكلمش وما افتحش بقي ولا انت عارف بقى الحاله دي وانت بتتابع السوشيال ميديا وعارف اللي بيحصل لكن مقطعين بعض. الجمهور كله سوري يعني في اللفظ بيفهم اكتر مننا كمان يعني. جمهور نادي الاتحاد بتاع كوره يعني بيفهم في الكوره قوي يعني، واحنا لعبنا كوره وكلنا لعبنا كوره واللي بيحب الاتحاد ده تلاقيه برضه ايه بيحب الكوره قوي يعني، بيحبه من قلبه. الاتحاد ده في القلب انت فاهم يعني وفي الدم. الاتحاد جمهوره بالذات بيفهم في الكوره، فانت ما تجيش تكلمه فنيا لانه هيقول لك انا ممكن العب عمار حمدي هنا، ممكن العب عبد الغني محمد هنا، بتيجي حل ممكن ده عنده الحلول كلها وعارف امكانيات لعيبته، يمكن هو حافظهم اكتر من اي حد اكتر من نفسهم. فاحنا نيجي نرجع تاني برضو ان احنا محتاجين عندنا مشاكل واضحه محتاجين مدير فني يبص عليه بس كده. في لعيبه بتستبعد من المباريات او ما بتشاركش مثلا، مش هقول مستبعده ممكن تكون موجوده على دكه الاحتياطي، مش عايز اقول برضو امثال مين بس يعني موجوده. انت محتاج حد يجيب جون، انت محتاج ناس باللي موجوده بره. انت عايز تقول خالد قمر يا كابتن انت اللي قلت مش انا اللي عايز تقول خالد قمر وماله خالد قمر قمر قاعد ليه؟ طب قاعد ليه؟ ما خالد قمر ماشي، وهو خالد قمر يعني انا مش بتدخل في اختصاص الكابتن حسام طبعا ده هو ليه كل حق كل حقه طبعا في الاحتياط. واحنا بنامل نادي الاتحاد الفتره اللي جايه ان شاء الله ربنا يوفقه كده. احنا عندنا الماتش الجاي المصري يا كابتن، وعندنا مشكله في الماتش المصري، عندنا لعيبه مستبعده، عندنا عمار حمدي ايوه، وعندنا خالد الغندور اللي هو اللي عليه الاعتماد كله والمايسترو ايقاف. خالد الغندور ده بقى مشكله على فكره لان خالد دلوقتي تحول انا عايز اقول لك من اكتر المكاسب، انا هقول لك راي شخصي اهو طبعا الحاجات الصح اللي عملها حسام حسن انه اكتشف خالد الغندور من جديد. خالد الغندور قبل حسام حسن كان حاجه، النهارده خالد الغندور في حته ثانيه خالص. دي ميزه للكابتن حسام، راجل بلاي ميكر وبيلعب جوكر وحاجه ولا اعلى مستوى عالي جدا. ما ده يرجع برضو الفضل ليه بعد ربنا للكابتن حسام حسن صح. اللي اداله الثقه في نفسه وخلاه ينزل الملعب ويؤدي بالاداء ده صح. فكابتن حسام برضو ده حاجه كويسه ان هو في نادي الاتحاد ليه بصماته في كل الانديه اللي بيمسكها. احنا دلوقتي كجمهور نادي الاتحاد سكندري وكناس بتفهم في الكوره يعني عايزين النتائج يا كابتن اللي فاتت ديت لازم تتحسن الفتره اللي جايه. بس هي رساله بسيطه سهله بس ما فيهاش حاجه، وان شاء الله الكابتن حسام يسمعنا وان شاء الله نتفهم برساله صح ان كل الهدف من القصه دي هو دعم نادي الاتحاد والوقوف خلف نادي الاتحاد. الموضوع كله مش حرب ولا الناس اللي زعلانه ولا الناس اللي بتدافع عن الكابتن حسام، الموضوع مش كده. موضوع نادي الاتحاد 1914 تاريخ كبير جدا، حاجه كده بنفتخر بيها كلنا كسكندريين. لما بيكسب اسكندريه كلها يعني انتوا عارفين بتعمل ايه.
فنتمنى ان اللي جاي يكون افضل باذن الله. كل الدعم لنادي الاتحاد ومجلس اداره الاتحاد وللكابتن حسام حسن وكل لاعبي نادي الاتحاد السكندري. الجزء اللي جاي بقى هنروح بقى لنادي تاني بنحبه برضه وتاريخ كبير جدا، اول نادي في مصر نادي الاولمبي، واحد من الانديه صاحبه التاريخ بالظبط. لكن هنتكلم بقى عن دوري الدرجه الثانيه، وهنشوف بقى الفاصل اللي جاي كده مع الدكتور محمد شريف، ونرجع نتكلم ونحلل عن ملخص مباراه الاولمبي وبلديه المحله والموقف عامه في دوري الدرجه الثانيه. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، يسعدنا أن نلتقي معكم ولقاء نادي الأولمبي المصري ونادي بلدية المحلة ضمن مباريات الأسبوع رقم 21 للدوري الممتاز. وعلى بركة الله بدأت المباراة. بعيد مرة تانية مش اوف سايد، يعمل العرضية إنما على طول تتشال، راجعة مرة تانية والتصويبة مش معقول. عبها طه يغير الملعب حلو قوي هناك لمروان شاهين، هيحطها لمين؟ مروان العرضية مش معقول مش معقول يا راجل. هتجيلك كورة زي دي امتى؟ هتجيلك كورة زي دي امتى يا عيد؟ الكورة تعدي يعني كانت عايزة تتنفخ اللعبة اللي فاتت. اعتقد اخطر كورة وممكن تكون فرصة جول. الله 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 الله، العب يا شاهين، يسجل شاهين، يطلع دانا قنبلة، يا سلام يا بازوكا. هدف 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 هدف. لسه بعد الكورة اللي فاتت هقول عايزين نصحصح، انما بيصحصحنا مروان شاهين بكورة ولا في الاحلام. نادي بلدية المحلة او اللي بيتابعوا هنا من الاسكندرية الكل على يعني عايز اقول ايه، على اعصابه. جول ورمية التماس. هنشوف بقى الجبالي هيدينا وقت بدل ضايع قد ايه حكمنا. وادي مروان شاهين يلعب الرأسية مش معقول، لسه في جول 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 جول. عملها الطويل، عملها حسين حمدي يا ولد، جابلك الكورة على طبق من ذهب يا حسين يا حمدي. تنشق الارض عن حسين حمدي، يحط لها رجله الشمال يقول لها روحي، تروح ويسجل الاولمبي الهدف الثاني واحنا بنلعب في الوقت البدل الضايع. مش معقول الانفعالات، الضغوط في ارض الملعب. على طول تتلعب حسين حمدي، تتلعب راية وصفارة، تسلل على احمد عيد، ما تشوتش عشان ما تاخدش انذار. راية وصفارة. وبص شوف احمد ساري سعادته بفرقته، مفيش كلام. مبروك للنادي الاولمبي الفوز ب3 نقاط ليرتفع رصيد الاولمبي ل 37 نقطة. دوري الدرجه الثانيه بيشتعل. عايزين نشكر بس في البدايه كده المركز الاعلامي للنادي الاولمبي، هو اللي امدنا بالمواد الفيلميه الخاصه بالمباراه دي. كل الشكر ليهم، كل الشكر للنادي الاولمبي. على فكره فرحه كبيره لكل سكندري بيحب الكوره في اسكندريه وعارف قيمه النادي الاولمبي، عارف تاريخ النادي الاولمبي. النهارده الاولمبي بيقفز للمركز الثالث. الاولمبي عدم وجوده في الدوري الممتاز او في الدرجه الاولى بيحزن كل السكندريين. كمان كابتن هشام حميدو كان موجود في المباراه، هنتكلم معاه دلوقتي، هيقول لكم كمان على تفاصيل ازاي جماهير اسكندريه كلها بتدعم النادي الاولمبي وازاي بتقف وراه. طبعا المباراه يعني زي ما شفنا كده كانت مباراه قويه. بلدية المحله فرقه تقيله جدا، فرقه قويه لها تاريخ، وعلى فكره مبقاش ديربي كده بينهم هما الاثنين، دايما المباراه دي بتبقى مباراه قويه جدا. هي يا كابتن حسن المنافسه شرسه في مجموعه بحري ديت. يمكن بلدية المحله من الفرقه فعلا زي ما حضرتك بتقول، فرقه كويسه جدا. كابتن رمضان السيد طبعا المدير الفني بتاعها. طبعا الاول بنهني الباشمهندس طارق السيد رئيس الاولمبي بالفوز دوت، لان فوز غالي جدا. قبل المباراه كان الاولمبي مثلا 34 نقطه، كانت البلديه 36 نقطه. البلديه كانت المركز الثالث والاولمبي في المركز الرابع، وطبعا في فرق في المركز الاول. المباريات كلها كانت بتتلعب في نفس التوقيت. حضرتك يمكن كان ميعاد جديد الاسبوع دوت، كانت كل المباريات في توقيت واحد الساعه 4 مساء. مباراه القسم الثاني، مباراه الاولمبي بالاخص اللي شفنا الملخص بتاعها. يمكن كابتن احمد ساري تعامل مع المباراه دي برضو بذكاء شديد. قبله طبعا احمد ساري فرق في الاولمبي،
خلينا نتكلم بصراحه. والله بص يا كابتن حسن، كابتن احمد سيد ده لا غبار عليه ان هو راجل مدير فني كفء. السنه اللي فاتت الاولمبي كان هبط يمكن للقسم الثالث وقعد بقرار. فالكابتن احمد سيد تولى المسؤوليه وقال ان انا قدامي سنه اقدر احط الاولمبي في مكانه الطبيعي بالظبط. ان النادي الاولمبي نادي كبير يا كابتن زي ما حضرتك قلت، 1903 انشاء النادي الاولمبي وسليمان عزت والدنيا دي كلها دي اساطير في الاولمبي. كابتن فاروق السيد بص يا كابتن طبعا اسماء كبيره، كابتن كبير، كابتن عصام، مش عايزين ننسى حد، كابتن مصطفى شتا وكابتن طارق السيد الباشمهندس رئيس النادي ده كان راجل لعيب كوره طبعا وعلى مستوى عالي جدا. فنادي الاولمبي ده برضو يعني كان الاول الديربي السكندري، ما كانش فيه سموحه لسه برضو، هو كان الاولمبي والاتحاد والاولمبي. الاتحاد والاولمبي معروفه الديربي السكندري. فنادي الاولمبي احنا زي ما حضرتك بتقول نفسنا نشوفه تاني في الدوري الممتاز. انا شايف برضو في رساله جت الماتش اللي فات دي من ربنا، يمكن ان الاولمبي يعني احرز هدف الفوز في الوقت بدل الضايع، يعني كان النتيجه 1-1. خليني بس اقول لك المباريات كانت صعبه زي ما احنا كده شايفينها. المباريات اتلعبت يعني احنا بنتكلم ان كل المباريات تقريبا كانت تعادلات. كفر الشيخ وفاركو 2-2، ماليه الزيات وابو قير الاسمده ده فوز، ده برضو كانت مباراه صعبه 3-2 وفاز ابو قير الاسمده في الاخر تقريبا. العوده منور وبني عبيد 1-1، دكنس والرجاء 0-0، والاولمبي طبعا والبلديه محله 2-1. دي كده المباراه الثانيه فوز. حرس الحدود وسبورتنج 1-1. نادي سبورتنج برضو بيحاول يعمل شغل كويس الفتره دي. منصوره والحمام كسب 1-0. كده 3 مباريات انتهوا بس بالفوز والباقي تعادل. الجزيره ومطروح وبيلا 3-3. انا بنتكلم ان المباريات صعبه مش سهله. انا كنت متابع المباريات برضو وانا بتفرج على مباراه الاولمبي والبلديه. يمكن كانت برضو فرقه اسكندريه هي اللي بتهمني في ان انا اتابع النتيجه. يمكن كان برضو فريق ابو قير الاسمده كان متقدم على ماليه كفر الزيات ب3 اهداف لا شيء. المباراه انتهت 3-2. فده تعرف برضو ان المباراه كلها قويه فعلا. فريق فاركو كان متقدم بهدف، بعد كده كفر الشيخ كان في ملعب كفر الشيخ، بعد كده كفر الشيخ اتقدم بقى هدفين لهدف، وفاركو بيتعادل في نهايه المباراه ويرجع بنقطه من كفر الشيخ ويحافظ على مركزه المركز الاول. كانت في برضو عندنا مباراه حرس الحدود وسبورتنج. لا ده سبورتنج دي حضرتك انا يعني ترفع لها قبعه. كابتن احمد فاروق المدير الفني لنادي سبورتنج يمكن باقل امكانيات خالص. مش عايز اقول لحضرتك يعني ان سبورتنج كفريق كوره بيعاني من ضعف الامكانيات بالنسبه للفرق الثانيه بالظبط، وبس عاملين نتائج كويسه جدا. ويمكن مركزهم برضو سبورتنج في المركز الثامن مش وحش بالنسبه للامكانيات اللي شايفينها. لا وهم لسه صاعدين ولسه صاعدين فعلا بالفعل اكيد يعني طبعا. والحاج عامر حسين طبعا متابع هناك. الموضوع بالنسبه له شاطر، هو راجل يعني رقم 1 في كل حاجه بصراحه. حضرتك برضو حرس الحدود وسبورتنج كانت المباراه تقدم نادي الحرس للدقيقه 91 بهدف لا شيء. السبورتنج احرز الهدف التعادل في نهايه المباراه وانتهت المباراه بالتعادل 1-1. طبعا الحرس في المركز الثاني بعد فاركو برصيد 42 نقطه. وشايفين طبعا ان الفرقه المقدمه فاركو دي من اسكندريه، حرس الحدود من الاسكندريه. حتى المركز الثالث اللي الحمد لله الاولمبي قدر ان هو يحتفظ بيه دلوقتي فوق بلديه محله فرق نقطه. اسكندريه برضو ابو قير الاسمده بعد البلديه على طول. المباريات اللي جايه في غايه الصعوبه كابتن حسن. صعب الصعود يعني انا برضو ما تقدرش تقول دلوقتي ان فاركو هتصعد، وما تقدرش تقول ان حرس الحدود هيصعد او الاولمبي هيصعد او البلديه. في فرق بتاعت صعود. يمكن انا من وجهه نظري اللي انا شايفه هي منافسه شرسه. صعب تتحدد دلوقتي. لا مش هتتحسم ممكن في اخر المباراه اعتقد. يعني ممكن في اخر المباراه مجموعه صعبه ومفيش فرقه تقول ان هي دي ماشيه، دي اللي راكبه خلاص ان هي لا وانت بتتكلم ان الفرق اصلا بين 7 بونت بين الاولمبي وفاركو 7 بونت بالظبط. والرابع حتى ده ب 36 بتتكلم في 8 بونت. يعني بتتكلم في ماتشين، انت في ماتشين في الاسبوع ال 21 فمثلا لسه فاضل 9 اسابيع فالعمليه لسه ما اتحسمتش. لكن خلينا نكون واضحين، الاولمبي كان بيعاني وكان عنده مشاكل كتير الفتره اللي فاتت. طبعا المهندس طارق كان عنده ضغط كبير جدا، لان انت عارف تاريخ نادي الاولمبي وعارف حب حتى نادي الاتحاد، جماهير نادي الاتحاد النادي الاولمبي دايما. انا برضو مع احترامي حضرتك انا عايز برضو اشكر شكر لجمهور نادي الاتحاد. انا كنت في المباراه زي ما قلت لحضرتك، جمهور نادي الاتحاد مش عايز اقول لك يعني كان بقياده حميدو ابن البلد بيشجعوا الاولمبي بقلبهم.
كان المباراه شهدت برضو حضور كابتن هيثم فاروق، كان متواجد مع بعض قدامى اللاعبين في نادي الأولمبي. كل الدنيا واقفه الاولمبي، جمهور الاتحاد ده يعني تحيه تقدير ليه فعلا، حميد ابن البلد والرجاله كلها في جمهور الاتحاد. النادي الثاني المفضل لجماهير بامانه حتى الباشمهندس طارق يعني من قلبه كان فرحان طبعا ان الحب ده كله من الجمهور الشقيق للنادي الاتحاد. هو راجل محترم ومحبوب من جماهير اسكندريه كلها يعني. هو ده نائب ودي خلي بالك من سمه النجاح ان الراجل ده محبوب الحمد لله من كافه هو على خلق ويعني هو يستاهل اكتر من كده بكتير. هو بس كان عنده شويه سوء حظ، كان عنده يعني عدم توفيق الفتره اللي فاتت. ان شاء الله المجهود اللي هو بيعمله على الارض الفتره دي يظهر على الارض. وكل التحيه عايز احيي الدكتور علاء متولي على طبعا على التعليق طبعا يعني استاذنا طبعا انا سعيت بان انا استمعت لصوته كده في التعليق، واتمنى بقى ان انا اشوفه كده بيعلق على كل مباريات، خاصه مباريات الانديه السكندريه زي الاتحاد وزي كل الانديه السكندريه، سموحه يعني. نعود كده للمعلقين السكندريين مره اخرى طبعا كلهم يعني بلا استثناء. طيب تعالى بقى نتكلم عن الفقره اللي جايه. خلاص خلصنا الجزء بتاع الدوري الدرجه الثانيه، لكن تعالوا بقى نروح للجزء بقى الافريقي. الحته اللي جايه دي هتبقى يعني ممكن جماهير الاهلي تزعل شويه، ولكن مش الموضوع مش كده. جماهير النادي الاهلي نفسها برغم الفوز يعني في علامه استفهام كبير. النادي الاهلي اسم كبير، تاريخ كبير، تاريخ مصر موجود، ممثل للكره المصريه على مدار سنوات طويله، صاحب افضل الانجازات على مستوى البطولات سواء المحليه او الافريقيه او حتى القاريه والعالميه. فجماهيره بتزعل لما بيفتقد كده شويه عناصر. وانا لو عندي فرقه مصروف عليها الفلوس دي كلها وعندها الامكانيات دي كلها وعندها كل حاجه، فاكيد هيبقى في علامه استفهام. يعني هل هو بالرغم من الفوز ازاي جماهير النادي الاهلي، وانا سمعت ان ناس كتير منهم طبعا مستغربه من المباراه، حاسين في حاجه غلط. يعني انا كسبان 2-0 ويعني المباراه القادمه المفروض ان انا اتاهل، لكن في حاجه غلط. ولا مش عايز ترد دي كمان؟ بص يا كابتن حسن، انا الاول هقول لك ان انا انا مش اهلاوي. ماشي، ما انا عارف. ماشي، انا اللي يعني انا عندي عيالي اهلاويه، عندي مؤمن ومريم وحسن كلهم اهلي. انا اتحاداوي الحمد لله، ربنا يخليك يا اتحاد. نفس المشكله عندي ناس برضه نفس المشكله. ما انا ماشي، كل الدنيا بتبقى اهلاويه في البيت يعني. فالقصه كلها يا كابتن الاهلي مش ده الاهلي اللي احنا عارفينه. الاهلي اللي هو بيبقى سوري يعني بيبقى عنده كده مسؤول على ان هو يهاجم الفرق، الشراسه الهجوميه يا كابتن، والقوه في خط الوسط عندك مشاكل كتير قوي يا كابتن في لعيبه. انت دلوقتي كراجل مدير فني موسيماني، بص يا كابتن، نتيجه المباراه هدفين لصالح النادي الاهلي وصعود، وفي مباراه عوده هنلعبوها طبعا مع سان داونز طبعا، وكنتيجه يحترم، كنتيجه كويسه. الاهلي اتعامل مع المباراه بخبره وبحنكه وطلع باللي هو عايزه. لا وموسيماني حافظ فرقته القديمه يعني. دي المفروض الميزه اللي انت المفروض انت اخدها كنادي اهلي بيلاعب سان داونز، ان انت معاك موسيماني اللي حافظ فرقه سان داونز، واللي عامل اللي جايب اللعيبه بتاعت سان داونز اساسا هو موسيماني. فانت المفروض موسيماني المباراه ده يبدع فيها. موسيماني يا كابتن، طب انت كراجل بتتفرج على فرقه النادي الاهلي، صعبان عليك برضو يعني. انا مش اهلاوي بس صعبان عليا اشوف الاهلي مش ده الاهلي. احنا بنتكلم دلوقتي ان الاهلي كان بيلعب على المستوى الافريقي يعني باسم مصر. بالظبط، بنتكلم على الفرقه اللي هو الزمالك بيلعب باسم مصر، عايزين له الصالح، عايزين الاهلي ياخد العشره ان شاء الله بالزبط. ودي حاجه بتتحقق للاهلي والمصر وكل الجمهور. وانا لما اشوف الشعب المصري اللي معظمه اهلاوي فرحان، طب ما انا كمصري هبقى فرحان زيه. صح، كلنا بنحب الاهلي وبنحبه ان هو يوصل للنهائي وان هو ياخد البطوله ويزود انجازاته من البطوله التاسعه للبطوله العاشره. والله انا مع كده وبحب كده يعني. ولكن انت دلوقتي كمدير فني يا كابتن موسيماني، انا عايز اعرف حسين الشحات يا كابتن، انت مصر عليه ليه كمدير فني بالمستوى اللي حسين الشحات؟ برضو مش عايز انقد حسين لدرجه ان انا اقول عليها ان هو مثلا لعيب مقصر او كذا او كذا او كذا، بس في حاجه في حسين الشحات اللي بتخليه موسيماني بيلعبه بصفه اساسيه وبيبدا بيه كل مباراه. ايه هي بقى؟ طب ما انا عايز اعرف ايه حاجه، ما انا بقول في حاجه، ايه حاجه غريبه. ايه هي بقى؟ كوره كابتن، هنتكلموا مع بعض كوره. حسين الشحات لازم يقعد، لازم يقعد على الدكه، لازم يقعد كمستوى حسين الشحات. انا عايزه يفوق. عنده مشكله في الفينيشنج، عنده مشكله كابتن. حسين الشحات بيلعب ايه في الملعب يا كابتن؟ حسين الشحات عنده حلول ولا ايه رايك؟ هو المفروض ان هو بيخلق حلول. حسين الشحات بركات يا عم، المفروض مش المفروض ده محمد بركات؟ محمد بركات كان بيعمل ايه؟ كان بيبقى عنده الحلول يا كابتن، ولعيب مهاري ولعيب بيعرف يتصرف في الكوره ولعيب بيعمل سروهات وهداف
كان محمد بركات. المفروض احنا كل الاهلاويه اعتمدوا على ان حسين الشحات هو محمد بركات الجديد، هو محمد بركات، وتعاملوا معاه على اساس. وخلي بالك هو برده كان في مباريات بيبقى فايق فيها حصل. يعني انا بتكلم برده لحسين الشحات والضجه اللي راح بيها للنادي الاهلي. انما هو في الفتره الاخيره 3 4 مباريات ولا 5 ولا اكتر كمان مفيش حسين الشحات في الملعب، وخاصه ان هو عنده بديل وعنده بدايل. هو ده السؤال بقى اللي لما بتنزل البديل بيعمل لك اللي انت عايزه، بينجحك كمدير فني. يعني صلاح محسن لما نزل مثلا بينزل، يعني هو نزل صلاح محسن في الشوط الثاني في ماتش سان داونز في الدقيقه 15. انت قعدت معاه يعني قعدت حسين الشحات لل 15 للدقيقه 15 اللي في الشوط الثاني. كان المفروض اول شوط كفايه كابتن حسين صلاح تعالى صلاح. وصلاح محسن بيجيد اللعب في المساحات. يعني انت صلاح محسن برضه في ماتش الزمالك يعتبر مميز فيه، مميز لما نزل وجاي عامل شغله وحالته النفسيه عاليه، ورجع برضه يعني ربنا برضه واقف جنبه ان هو هدف في مباراه وفي الثانيه بتفوق لعيبه، بتفوق جدا وبتديله الثقه خلاص بقى انت حط رجلك فبتدي ليه بقى. مش هقول لحضرتك تبدا بيه بس اديله شوط مثلا، ما تدوش اقل من كده، لان الراجل كويس ودخله. وخصوصا ان مثلا اللي في نفس مركزي اللي ما برضه نفس الطريقه كابتن حسن، انت برضه هتخليني اشرح للنادي الاهلي. ما انا عايزك تشرح وانا جاي لك ليه. النادي الاهلي فيه كذا برضه عيب يا كابتن، يعني في مراكز معينه النادي الاهلي فيه كسور فيها. عندك مثلا مش هقول فيه كسور، في لعيبه محمد هاني باك رايت في بديل ليه، عمرو السوليه نص ملعب في بديل ليه. هي دي اسئله بقى. ما انا بقول لحضرتك برضو النادي الاهلي بيفكر في احمد ياسر ريان وبيفكر في الطيور المهاجره دي كلها. مين بدايل المراكز الاساسيه عندك الوقت الحالي؟ انت خلي بالك برضو لولا ان النتائج الثانيه اللي حوالين مننا في بطوله افريقيا لصالح النادي الاهلي برضو، يعني كلها الحمد لله بتطمنا ان المنافسه مش هتبقى شرسه. يعني احنا بنتكلم دلوقتي كمان بقى، يعني غير مباراه الاهلي احنا عندنا شباب رياضي بلوزداد الجزائر كسب 2-0 الترجي الرياضي التونسي كده بنسبه كبيره. على فكره الترجي ممكن يطلع. عندك مولوديه الجزائر والوداد الرياضي المغربي تعادلوا 1-1. وهنا علامه استفهام، لان طبعا الوداد المفروض فرقه يعني لسه ممكن على فكره تلاقي ان الفرق الجزائريه هي اللي سائده السنه دي بره عن الفرق التونسيه والفرق المغربيه اللي هي كانت دايما بتنافسك بشكل كبير. ده في مصلحه نادي الاهلي. ولكن النتيجه اللي انا وقفت عندها بقى هي النتيجه اللي جايه دي. كايزر تشيفز جنوب افريقيا اللي هو يعني الفريق الثاني من جنوب افريقيا جنب سان داونز كسب سيمبا اللي هو المرعب كان في الدور الاولاني 4-0. انت كده عندك منافس جديد من جنوب افريقيا ممكن يكون مرعب برضه. هنا دي مشكله. كابتن الكره في جنوب افريقيا معروفه لنا. يعني هتلاقي برضو الاهلي والزمالك لعبوا سان داونز، فالفرقه محفوظه. فرقه سان داونز انا هرجع تاني لسان داونز، عايز اقول لك فرقه كوره برضو كابتن حسن، يعني فرقه بتجيد ان هي لسه احنا هنا لو خدوا الموضوع ان هم كسبوا 2-0 هنا قالوا لك يلاقوا الناس الدنيا هناك وردي. كابتن انت هنا اتظلمت تحكيميا. انت هنا في مصر اتظلمت تحكيميا. انت في ركله جزاء لمحمد شريف وطرد الحارس المرمى. ده انت في مصر مفيش فار. لا هنقوله مفيش فار. انما قبل كده سان داونز كسب برضو لو تفتكر بخطا تحكيمي في نهائي افريقيا. تمام. فالقصه كلها اي حاجه وارده هناك. ده الماتش الساعه 3. طبعا الاهلي قدر احتجاج على فكره. لا بس هي دي محطوطه من قبل ما يتعرف الفرق اللي هتصعد، محطوطه المواعيد كلها هم يعني هواوي وكده. فالمواعيد دي بالاتحاد الافريقي مش من اي مش من جنوب افريقيا. انما القصه كلها في الماتش تحكيميا احنا برضو يهمنا ان الاهلي بعد طبعا يعتبر فاكس رسمي للاتحاد الافريقي بان هو عايز ياخد حقه طبعا وكذا وكذا، والاخطاء التحكيميه اللي حصلت في ماتش سان داونز. انت كراجل حكم عارف ان ده مش هيحصل. هو انا بتراجع يا كابتن برضه، يعني انت ما هو طرد حارس مرمى وركله جزاء، ما انت برضه كانت النتيجه ممكن تفتح معاك، ممكن انت كنت ما كسبتش 2 3 4 تروح هناك تلعب براحتك. يعني برضه احنا مش عايزين ظلم ولا لسان داونز وبرضه سان داونز اتظلم. يعني كان في لعبه يعتبر اشرف يوسف كان فيها انذار تاني صح كده ولا لا؟ بالظبط. وكان يتطرد الحكم برضو ما اداهاش. فاحنا بنقول الاخطاء يعني على الفرقتين. ما هو دايما التحكيم لما بيبقى فيه كده بيبقى ليكوا عليك مره ومره، بس ليكوا عليك. بس في افريقيا بيبقى يعني ربنا بيستر. يعني ربنا يستر. فعلا الاهلي بيعاني. انا بتكلم برضو في موسيماني بيعاني. موسيماني بيقول كده. بص يا كابتن موسيماني بيعاند نفسه. بيعاند نفسه. ما خلينا صراحه مع بعض. يعني انت عندك وليد سليمان يا كابتن. تمام. بص يا كابتن انا بقول لك مش اهلاوي بس بقول لك انت حافظ الفرقه طبعا وراجل محلل. تيشيرت النادي الاهلي يا كابتن كبير على لعيبه المفروض انها تعرف يعني ايه تيشيرت النادي الاهلي. تيشيرت النادي الاهلي حسين الشحات ده لو عارف يعني ايه تيشيرت النادي الاهلي ده
مش هيعرفه لما يقعد. انما عندك وليد سليمان قاعد بره، ما انت ممكن يا كابتن تستفيد من وليد سليمان 45 دقيقه بحاله، وهيأدي لك زي ما كام لعيب مثلا بيلعب. لا، وليد سليمان عنده الشراسه، عارف فنيته، عنده الغيره، عنده الحميه، لعيب كويس. وعندك امثله، وعندك كابتن في نص الملعب برضو. يعني انت في برضو ايه مراكز انت المفروض بتشرك اللعيبه. صلاح جمعه انت بتدي له فرصته على فترات. طب ما عندك احمد توفيق، ولعيب قوي جدا وشرس على فكره لعيب مميز جدا. لعيبه كابتن هم كل لعيبه توفيق كلها لعيبه كويسه. انا بتكلم في ان هو يستفيد برضو من الدكه بتاعته. بس الماهر عنده برضو فايلر كان بيعمل ايه يا كابتن حسن؟ كان بيدور اللعيبه. ما كانش في لعيب بيقعد، كله كان بيلعب. ما كانش عنده فرقه ثابته بامانه، كان كلهم بيلعبوا زي بعض، وكلهم عنده الدكه اقوى من الملعب. يعني انت برضو الحلول دي انت طالبها في بعض الاحيان، ما تعرفش برضو السيناريو اللي انت كاتبه قبل المباراه كابتن ممكن يتغير في لحظه، لازم يبقى معاك حلول بره. مباراه سان داونز اللي جايه ممكن تكون مفترق الطرق بالنسبه لموسيماني. اعتقد ان هو يعني هي دي المباراه بقى اللي المفروض لو حصل لا قدر الله عليه بقى فيه. لا قدر الله حصل حاجه غير ان احنا نصعد لدور قبل النهائي مثلا ان شاء الله، اعتقد ان هيبقى في وقفه لمجلس الاداره مع موسيماني. موسيماني كابتن على الورق ونتائج وحسابيا وارقام، ده مدرب اللي يسمع كده ده مدرب هايل. الاهلاويه مش واثقين في موسيماني. ده اللي انا بسمعه، انا بتكلم الاداء هو اللي مخليهم كابتن واصلين للمرحله دي. الاداء بتاع الفريق، يعني انت كسبان 2-0 ورايح تلعب هناك مثلا، بس واثق في لعيبتك ان ده احنا هنتعادل، ده احنا هنكسب 1 كمان، ده احنا هنكسب 2، واثق في اداء فريق. انما الاداء اللي هو المفروض الناس مستنيه اداء قوي في بطوله، الاهلي ما عندوش يا كابتن. الاهلي بقى بيحضر كتير قوي ويلعب الكره الطويله. جمهور الاهلي بالذات لما بيلاقي فرقته بتلعب الكره الطويله ايوه يبتدي يقلق يبتدي يعود للذكريات بقى مع مدربين انتوا عارفينه. هو جاب اهداف برضه في ماتش القمه وفي ماتش سان داونز عن طريق الكره الطويله. في بعض الاحيان مطلوبه يا كابتن، ماشي مع احترامي، مش كل الوقت زي الاتحاد مثلا حفظوا الطريقه، فانت كده برضه اتحفظت، لازم تغير. فانت يا موسيماني انت برضه اتحفظت في الطريقه دي، ان انت بتوصل لطريق الجون باقل او اسهل الطرق. واي فرقه عندها مدافعين طوال شويه انت شكرا كده. هم كابتن بيتميزوا في كمان، يعني احنا شفنا المباراه كل الضربات الثابته، الركنيات خطر. احنا عندنا برضو الدفاع بتاع النادي الاهلي التمركز بتاعه برضو اعتقد يعني في سنه تقل. يعني رامي ربيعه برضو اعتقد يا كابتن، اعتقد لازم احنا بنتكلم عن حاجات تشابه بالاتحاد والاهلي دلوقتي والله. واحنا برضو دول فرقتين احنا بيهمونا طبعا. احنا بنتكلم ان الفرقتين بيهمنا ان احنا نشوفهم في احسن حال، وعايزين نشوفهم متالقين، ودايما طبعا بيمثلوا مصر اذا كان النادي الاهلي او الاتحاد بيمثل جمهور الجماهير كلها. يعني ليها كل دعم عندنا. الاهلي ليه جمهوره، الزمالك ليه جمهوره، الاتحاد السكندري طبعا ليه جمهوره. احنا دايما متعه الكوره في الانديه الجماهيريه. وده معلول مؤثر برضه يا كابتن مع الفرقه جامد. طبعا باك ليفت دي يعني بتاعت معلول فرق كتير فعلا شكل الفريق. محمد شريف اداؤه يعني محمد شريف ده عند برضه خلي بالك موسيماني دي يعني ده محمد شريف خلي بالك محمد شريف بيلعب على يعني غصب على مضض يعني لو غلط هيقعد مستني له الغلطه زي ما بيقولوا فعلا. ولازم مروان محسن ما هو بقى بيعاند نفسه. طيب خلينا نطلع من الجزء ده بقى ونروح بقى للكونفدراليه. عندنا طبعا فريق مصري اخر موجود وهو فريق بيراميدز. فريق بيراميدز منطقي جدا 4-1 على فريق انيمبا النيجيري. كانت مباراه حلوه وكانت مباراه قويه من فريق بيراميدز. وعندنا بنتكلم في اسماء موجوده في بيراميدز، يعني منتخب مصر انت بتتكلم بيراميدز ده في اسماء منوره، مع اللي بغض النظر عن الانتماءات بقى، وانت زعلان ان رمضان راح وعبد الله راح، لكن خلينا نتكلم في فرقه على المستوى الافريقي بتحقق اللي هي عايزاه نوعا ما. مالناش دعوه بالدوري دلوقتي هم حققوا ايه، خلاص احنا خلصنا الحته دي. لكن تعالى نتكلم عن بيراميدز واداؤه امام انيمبا. يعني ماشيين بخطه جيده بشكل ما. 4-1 نتيجه اعتقد انها تخليهم مرتاحين في المباراه القادمه. فرقه بيراميدز يا كابتن فرقه طبعا بتأدي بطريقه محترمه، اذا كان في الدوري المصري او في بطولات افريقيا. حتى يعني التنافس الموسم السابق كان برضو شديد جدا. هم عملوا حاله مختلفه جديده في فريق بيراميدز بيملك زي ما حضرتك قلت كده لعيبه على مستوى عالي جدا. أيوة. يعني حتى الاهداف اللي دخلت في المباراه مثلا نتيجه 4 هنلاقوا رمضان صبحي في الدقيقه 15 بالظبط هتلاقي عبد الله السعيد كالعاده ابراهيم عادل هدفين، يعني كلها برضو اسماء تقيله. رمضان صبحي خبرته مع النادي الاهلي او عبد الله السعيد هم لعيبه منتخبات اساسا. انت بتقول ده منتخب مصر بالزبط. فبالنسبه لهم المباريات دي برضو ايه، يعني اعتقد ان هم عندهم خبره دوليه وخاصه في المجال الافريقي يخلوا بيراميدز تقيله في الدوري بتاع ابطال افريقيا. تفتكر بيراميدز هو هدفه ان هو ينافس في بطولات افريقيه بس،
لان انا بحس بكده ساعات يعني بحس بيراميدز لا، مش من بيراميدز اهدافه يعني انه ياخد بطوله لا، محليه. بيراميدز عايز ياخد بطولات طبعا، بس هو برضو مع اختلاف الادارات، الاداره السابقه مع الاداره اللي جت جديده، برضو اعتقد ان دي اثرت فيهم شويه. عملت لهم هزه شويه. اكيد يعني، اكيد برضو الاداره بتختلف يعني. انت ماشي بسيستم، هتلاقي في اداره تانية ممكن تمشي عايز نفس تحط السيستم سيستم أخرى. وهتحط برضو لمسات من عندها، اكيد لازم تمام. كل الادارات بتعمل كده. فريق بيراميدز فريق محترم، ده كل الجمهور الذواق طبعا في مصر اللي بيفهم كوره عارف ان هو بيملك عناصر جيده، سواء مثلا في حراسه المرمى في جميع الخطوط يا كابتن، حتى في حراسة المرمى. شريف اكرامي طبعا موجود وحتى البديل موجود على اعلى مستوى. يعني بنلاقي عمر جابر بينزل على فترات، بنلاقي اللعيبه كلها اللي موجوده، رمضان صبحي، عبد الله السعيد، الاسماء اللي موجوده دي كلها كابتن عنده دكه اتقل من الموجودين في الملعب. الله ينور على حضرتك. الحلول اللي احنا كنا بنتكلم اللي عليها هي ناقصانا احنا بقى. ناقص الاتحاد بالظبط. الدكه الدكه طول ما انت عندك لعيبه موجوده في الدكه، عندك الحلول اللي تقدر بيها تنفذ اللي في دماغك باي طريقه. كابتن انت نورتني حبيبي كابتن، وانا بسعد دايما بحلقاتك لانها بتبقى ممتعه انا وفيها اللي سرد استمتع كتير، بحضرتك والله يا كابتن. وان شاء الله لنا حلقات كتير جايه مع بعض. حبيبي يا نجم، ربنا يخليك يا كابتن حسن. كابتن هشام حميد، وطبعا حكم الدرجه الاولى السابق ومحللنا الرياضي، نورتنا النهارده. نورك ونور اسكندريه كلها ومصر، ربنا يحفظها ويحفظ رئيسنا يا رب، وربنا يكرمنا ان شاء الله الاتحاد كده الله. ماتش المصري البدايه باذن الله. يا رب يا رب باذن الله. ان شاء الله نلتقي قريب، ما توحشناش بقى كده. حبيبي وحشتني. حبيبي، شكرا ليك جدا. اتفضل. اعزائي المشاهدين، بكده تكون انتهت حلقتنا النهارده من برنامجنا بين الملاعب. كل الشكر والتقدير لرئيس تحرير البرنامج دكتور محمد شريف، كل الشكر والتقدير لمحمد ابو سعد مخرج البرنامج، تحيه خاصه لاسره الهندسه الاذاعيه، وتحيه خاصه مني ليكم. اشوفكم في الحلقه الجايه.